السلام، j'espère تكونوا كامل ملاح. اليوم جبت لكم المقيرط تاع الفارينه في الكوشة، وسمحوا لي الفيديو راح لي، بلوكا التليفون. درت 4 كيلات تاع الفارينه ممسوحين وكيله تاع السمن بسستهم très très bien، وكيله تاع ماء وما زهر مخلطين، ولميت الفارينه. ما ديروهاش يابسة، ما ديروهاش جاريه، وتخلوها ت reposer غير شوية وتنوضوا تخدموها. 4 كيلات فرينه وكيله سمن وكيله ماء ومزهر، 4 كيلات ممسوحين. هنايا راني نحل في العجينه، toujours تمر تعجنوه بشوية زيت ولا زبده، شوية ما زهر، واللي تحب دير القرفه باش يجيكم طري. هنايا قطعتهم وراني ندير لهم في النقاش. toujours النقاش ما تدخلوش كامل في العجينه، غير à peine من الفوق باش ما يخسر لكمش الديكور، تخرج لكم النقيش هذاك يخرج لكم شباب. هنا يبان صغير بزاف، هو صح صغير بصح ماشي à ce point. الكاميرا تبدل la couleur تبدل. انا هاد التليفون ما فهمتوش، والله ما فهمتو. نكون نصور نفيلمي لاباس عليا ونبقى نشوف كلش، ومن بعد حتى كي نحط حتى نصيب روحي راح لي الفيديو هذاك راح لي. كنت دايرة الفارينه موجدتها ودايره بالفنجان وحاطه، وباش تشوفوا bien étape par étape، حتى صبتها راحت لي. العجينة جات طرية مليحة، شغل تخدم في اليد مليحة ماشي. سمحوا لي على الحس تلفزيون، راني في 100 و200 خطره وانا نمونطي ونعاود نحي ونعاود نمونطي ونعاود نحي، ماشي سهلة. هادو ما درتهم des boudins، درتهم طوال، des boudins طوال كي الصبيعات، ويتعسلوا يطيبوا في الكوشة، يتعسلوا وينتكلوا في رمضان في السهرة، زيادة مع قلب اللوز والزلابيه. هادو كنا بكري نديروهم، هاملي كاني وجدتهم. شوفوا الطوال كي جاو شابين، انا وجدتهم دوكا نديرهم في الكوشة يطيبوا ومن بعد نولي لكم. هاملي طابو هنايا، راني نعسل فيهم. كي تخرجوهم من الكوشة direct في العسل. انا درت هنا غير شوية برك، فنجان صغير درتهم في الليل غير باش نوريلكم. يعطيكم الصحة، ودوك نوريهم لكم واجدين. شوفوا هنايا هم وجدوا طابو، راهم طايبين، يبان لكم بيوضه. هاهم ليك تاع السيجار، نقسم لكم حبه تشوفوها. شوفوا كيفاش جاو وبنان. سيوهم شوفوا لا عجبوكم. يعطيكم الصحة، بقاو على خير.